Bonjour, je vous souhaite une excellente journée, pleine de peps et d'énergie et d'ondes positives. Et aujourd'hui, j'aimerais bien vous parler de dermatite atopique. Alors la dermatite atopique, il y a حساسية ديال الجلد عند les enfants, mais après qu'on peut voir à l'âge adulte aussi, qui peut se prolonger dans le temps. Mais la dermatite atopique, كيفاش كنعرفوا بعدا que c'est une dermatite atopique? Bon, je vais pas vous donner tous les signes cliniques ماشي كاع الاعراض, ولكن باش تكون عندكم فكره لي بيبي تيكونوا الحنيكات ديالهم تيحمروا من هنا هاد البليصه تيقدروا يتقشروا, اي بار لا سويت ملي تيكبروا في السن تيقدروا تجيهم الحموريه هنا في لي بلي في لي كود, تيقدر يجيهم مورا ركابي. بون جينيرال ابري هادو في لي ديرماتيت اتوبيك اللي تيكونوا ظريفين. ابري يا دي ديرماتيت اتوبيك اللي تيكونوا سيفير واللي تيجيو في لو كور كامل. الوغ هاد لا ديرماتيت اتوبيك ماشي شي حاجه صعيبه, سي ريان دو غراف, غدوز ا كونديسيون que les parents يحترموا شي احتياطات, حيت نورمالمون لا ديرماتيت اتوبيك كتبدا من 3 شهور حتى ل 6 شهور تقريبا, اي بي ان برينسيپ ملي كيوصل لونفون ل5 سنين كيخصها تحيد. هادشي تنقول لكم ان برينسيپ. دابا افيك هاد لا ريكروديسونس ديال لي الرجي لا ديرماتيت اتوبيك ولينا تنقدروا نشوفوها كاع قبل من 6 شهور. دي فوا كتلقى لو بيبي عنده بحال عنده شهر ونص ولا شهرين وبانت فيه. بون سي ريان دو غراف, ما تخلعوش. ان جينيرال لي مامون ملي تيشوفوا داكشي كيخلعوهم وكيبان لهم داكشي كثير, ولو بيبي كيتقشر وتيحك. دي فوا ما تيجيش النعاس تيبدا تيحك وجهه مع المخده, تيبكي بزاف في الليل. الوغ تو سا سي ريان دو غراف, كيدوز. كنداويو كنديرو ان تريتمون سيمبتوماتيك, كيتحيد داكشي وكيعاود يرجع. سا اوسي فو لو سافوار لي زونفون اللي عندهم لا ديرماتيت اتوبيك سوفون تيجيو والديهم تيقول لك راه ديتو عند الطبيب وديتو عند هذا وديتو عند هذا وما قداليش. الوغ سي با كو الدواء ما قداش ولا الطبيب ماشي مزيان, سي كل مرض هو هكاك داير, كيجي ويمشي ويجي ويمشي حتى كيكمل لونفون 5 سنين حتى 6 سنين. وفي غالب الاحيان ملي توصل ديك لاج صافي سا بار, ما كتبقاش عنده لا ديرماتيت اتوبيك واخا تيبقى عنده لو تيران. ابري انديباندامون ديال الدواء, حيت كاين الدواء اللي كنديروه في لو مومون ديال لا كريز باش نهدنوا دوك الاعراض, باش ما تبقاش الحكه ما تبقاش الحموريه. ولكن من غير الدواء راه كاين الاحتياطات اللي خص لي بارون يديروهم واللي هما مهمين بزاف. انا كيبانوا لي مهمين اكثر من الدواء في حد ذاته. الوغ هاد الاحتياطات هما اللي نبغي نهضر لكم عليهم. اولا الحمام, لي زونفون اللي عندهم لا ديرماتيت اتوبيك راه ما خصهمش يمشيو للحمام نهائيا, واخا ما يحكوش ما يمشيوش, باسكو الحمام تيتغسل بدي ديتيرجون فور, تنديروا له جافيل, دي فوا تيديروا فيه حتى الماء القطر باش تحيد داك الميكروبات اللي فيه. الوغ هادوك المواد اللي تيتنظف بهم الحمام حتى هما كيقدروا يزيدوا الحساسيه لداك الطفل. اي بي يا اوسي داكشي اللي كيديروا الناس في شعرهم, كل مره شنو دايره لراسها, دي فوا كيكونوا دي برودوي لي بيزار و ملي تيتشلل داكشي لونفون تيقيسوا الماء. بغيف لي كونديسيون ديال الحمام ماشي ملائمين نهائيا pour un enfant qui est atopique, حيت تزيد عليه من غير هادشي كله كاع راه حتى الحراره المفرطه ماشي من مصلحه ديال لونفون كي اتوبيك. دونك الحمام هضرنا عليه. ان انفون اللي عنده une dermatite اتوبيك راه ما خصوش يمشي للحمام نهائيا حتى يكمل 5 سنين. الحكان ديال الكيس حتى هو ممنوع قطعا على لي زونفون كي سون اتوبيك, باسكو كيلاحظوها حتى لي بارون تيقول منين تنديه الحمام وتنردو حمر, ولا الا حكيت له كترجع لابو ديالو كلها حمراء. ايوا راه حمراء وانتم زعما كتديه النوبه الاولى والنوبه الثانيه والنوبه الثالثه, وقت ما كتديه كيرجع حمر وبعدين كتديه ما سا جاري با كومبراندر علاش تبقاو تتعذبوا في ديك لونفون مسكين كيمشي وتيرجع حمر. صافي دير ان لابو ديالو راه ما تتقبلش داكشي, ما تبقاوش ديو الحمام. اون دوش سي لارجومون سوفيزون, ولفوا الدوش ولي زونفون كل نهار باش ما يتوسخوش باش ما يحماضوش وصافي. ما كاينلاش نديو الحمام, سي بغي الله يكون في العوان. كاين اللي ما عندوش الماء سخون في الدار, كاين اللي عنده الدار بارده, سورتو دابا في الحال بارد. جو كومبران بارفيتمون. الوغ في هذه الحاله الناس اللي ما عندهمش ليه الجهد دون سكالا كتديه للحمام فوق الجهد وصافي كدير, ولكن غيبقى واحد 5 دقائق لو طون باش دوز لو شامبوان وصويبينا ويخرج في حاله. من الناس كاع اللي عندهم الامكانيات باش يغسلوا وليداتهم في الدار ما كاينش ما احسن. ماشي ضروري نغسلوا الشعر كل نهار, لان كيقول لك غادي يمرض لي. الوغ الا غسلتي له شعرو وبقى فازق وضربوا البرد وي سي با بون, ولكن الا غسلنا له لحيمته غير من العنيه قل تحت ولا غير طرفنا وكنسخنوا ديك البيت اللي غادي يدوش فيها ولا الحمام, راه سي بون بركه. واخا غير بان بيتي شوفاج ولا فورنو ولا اللي كان, ما باش ما سخنتيو غير كتكب عليه شويه ديال الماء وصابون
كدهلوا اللحمه بشي زيت ولا حليب ولا باش ما كان، لان كتكون لابو ناشفه بزاف وكتلبسوا حويجات ويناس. دونك فوالا زعما هاد لو ريتوال ديال لو بان اي تري امبورطون. الغسيل مهم عند لي زونفون اتوبيك، ندهنوا لهم ورا ما نغسلوا لهم سي تري امبورطون، اي بي ما نحكوا لهمش بالكيس سي تري امبورطون اوسي. نجيو دابا للتغذيه. Alors l'enfant qui est atopique normalement راه ما خصوش ياكل الحوايج اللي فيهم مواد حافظه، اللي فيهم نكهه، اللي فيهم ملون، كنبعدوا على لي برودوي شيميك. جو سي كفرعت لكم راسكم بالماكله، ولكن غير والله هادشي اللي عطا الله دو توت فاسون راه الجسم ديالنا داكشي اللي عطيناه كيردو لينا. عطيناه تغذيه مزيانه كيعطينا صحه مزيانه اي اون بو مزيانه، لان الجلد راه بحال واحد المرايه ديال داكشي اللي واقع لداخل. دونك الا كنا كنعطيو حوايج مزيانين غيردو منا اوتوماتيكمون كتكون الجلده مزيانه. عطينا شي حوايج خايبين راه كيردو لينا، دونك الجلده كتعطينا الاعراض، ولكن راه داكشي اللي واقع لداخل علم به غير الله. فوالا دونك المواد الحافظه واللي برودوي شيميك وداكشي اذا السقاطه كنبعدوا منها، لي بسكوي، لي شوكولا، لي بونبون، لي شوكول، وكنحاولوا نتفاداوه ونبعدوا منه. اي بي تعطيو الوليدات داكشي اللي طايب في الدار، تولفوهم بحال دابا في اوت ما ياخذوا السقاطه باسكو كلشي تيبغي الحلاوه، تعوضوهم بيتو تولفوهم انه في بلاصه ما ياخذ حلوه ولا شكلاط ولا مسكه ياخذ تميره ولا شريحه ولا زبيب ولا المشماش، المهم الفاكهه. ولفوهم لي فروي سيك، ولا الناس اللي عندهم الاستطاعه وفي امكانيتهم يشريو لهم لي بات دو فروي راه يكون مزيان. اللي ما عندوش جهد تميرات كيف ما كانوا صافي لارجمون لافير. اي بي بركه من العكز ديروا لهم ان كيك في الدار، ديروا لهم دي بيتي بسكوي، دي سابلي، حليوات معجونين في الدار. دو توت فاسون كتعرفوا راسكم اش عطيتوا لداك لي زونفون، ما ياكلوش الحاجه اللي موسخه وما عرفناش باش تصوبات، اي سورتو ما كنعطيوهمش المواد الحافظه. ابخي كنجيو لللباس. لي زونفون كي سون اتوبيك ما خصهمش يلبسوا الصوفه مباشره على الجسم ديالهم، باسكو حتى هي راه غتزيد عليهم الحكه. ما خصهمش يصهدوا بزاف، غتلاحظوا بانه حتى ينعسوا في الليل عاد كتجهد عليهم الحكه، باسكو الا عرقوا ولا صهدوا بزاف لا سي با بون. دونك ديما الحويجات يكونوا خفاف في الداخل في الدار، ومنين يكونوا خارجين عاد كتزيدوهم شي جاكيطه ولا ان مونطو سخون، مي على الانتيريور ما تصهدوهمش وما تلبسوهمش اكثر من جهدهم. لي جوي حتى هما يفو ايفيتي لي بولوش، كاع داكشي اللي مزغب لي نونوكس وداكشي اللي فيه لي بوال يفو لي ايفيتي. ومن الاحسن يكونوا دي جوي ان بلاستيك، و دو موان شي حاجه اللي تقدر تغسل على الاقل مره في السيمانه ويتشمشوا مزيان ديك لي جوي، باسكو حتى داك لي زاكاريان وداك لي بوسيير وداكشي اللي كيجمعوا حتى هما غادي يقدروا يزيدوا ياثروا على لونفون. باسكو لاتوبي كتقيس الجلد، ولكن دي فوا راه كتقدر تقيس الصدر، كيقدر داك لونفون تقدر تجيه لا رينيت الرجيك، تقدر تجيه الضيقه، فلازم il peut développer d'autres maladies qui sont en rapport avec هذيك لاتوبي et qui sont allergisantes. دونك لي جوي درنا عليهم الماكله، الغسيل، بقى لينا الحوايج. الحوايج خصهم يتصبنوا بالصابون اونيكمون، الصابون ديال الحجره ولا دو سافون دو مارسيل سون تري تري بون بور نيتوايي لو لانج دو بيبي. مين تنقولوا لو لانج دو بيبي ولا حوايجو فا دو بيبي دو لونفون، باسكو هادشي راه من 0 حتى ل 5 سنين. دونك هاد التنظيف ديال الحوايج سو ني با اونيكمون لي فيتمون اللي كيلبسوا من الداخل، راه حويجاتهم كاملين بما فيهم لي زور، بما فيهم داكشي اللي كيتغطاو به. دونك تو لو لانج كي اون كونتاكت معاهم. اي بوي الحويجات ديالكم نتوما لي بارون، لا مامون ولا لو بابا ولا الناس اللي كيهزوهم الفوقانيين حتى هما يكونوا مصبنين بالصابون، ما يكونوش مصبنين بلي ديتيرجون فور، لان ملي كتهز لونفون كتحطو عليك راه وجهه تيقيس حوايجك اي اوتوماتيكمون غادي يتزاد عليه المشكل الا كنتي غاسل بالتيد ولا بجافيل ولا بساني كروا ولا اومو ولا بغيف. المهم لو ديتيرجون. الريحه حتى هي alors les enfants qui sont atopiques il vaut mieux éviter الريحه ليهم، واخا تكون pour bébé il vaut mieux éviter كاريمون. ديك الساعه ديروا ما زهر ولا ما ورد ولا شي حويجه اللي ناتورال باش ما تبقاش فيهم ديك الريحه الخايبه، الريحه الحامضه ديال لي بيبي، ولكن راه زوينه واخا داكشي هو ريحه لي بيبي. نديروا لهم ما زهر ما ورد، سي تري بيان بور لي بارفومي او ميم طون ما ناديوهمش. اي لي بارون الا بغاو يديروا الريحه يديروها في ظهرهم بين الكتاف، ما يديروهاش على صدرهم. اي بيان سور سي فو بلي البوسان لي زونفون كي سو اتوبيك بلا ما نبوسوهم. دي فوا راه لي بارون كيتحرجوا كيحشموا يقول لك ما تبوش لونفون. الوغ سي فو بلي كل واحد يفهم راسو. منين يبان لكم ان اونفون وجهه مقشر ولا حنيكاتو حمر ولا هذا، لا بغيتي تفرح به بوسو فوق راسو ولا بوسو في القاع ديال اليديدات، الحنيكات بلاش. اي بي ولا دير له غير هكا
parce que le maquillage, les cosmétiques, كلهم راه كيزيدوا الحال على داك l'enfant. Voilà, je vous souhaite une excellente journée. Prenez soin de vous.